كان فما 3 أصحاب كبروا واستقلوا كل واحد على روحه، وقبل ما يوليوا يعيشوا وحدهم كانوا يعرفوا اللي لازم يكون عندهم هدف وأساسي يبنيوا حياتهم عليه. البنية الأولى بنت حياتها على أساس علاقتها بصاحبها، كل حاجة كانت تعملها، قصت شعرها، لبستها، وكانت تضحك على النكت متاعه حتى إذا كانت ما تضحكش، وكانت شايخة برشا على تصرفاته المشباهية اللي يعملها، وكانوا يسهروا بالتليفون حتى لين واحد فيهم يرقد، وفي العادة كان ديما هو. أما الوليد الثاني بنى حياته على غرامه بروحه، كل حاجة كان يعملها كان الهدف منها تلميع صورته، يترانى برشا ويتلهى بروحه باش الناس الكل يعرفوه ويولي مشهور. في الليل كان يرقد تحت الميداليات متاعه على خاطرها تفكروا في إنجازاته. أما الثالث بنى حياته على أساس المسيح، كان كل حاجة يعملها في قرايته وعلاقته مع أصحابه وعائلته كانت باش تكرم فيها المسيح، وكان يعدي الليل يقرأ في الكتاب المقدس ويدعي الربي باش يكون أساس حياته. ونهار من نهارات مشات البنية الأولى باش تقابل صاحبها، يا أخي لقاته مع واحدة أخرى، وبدأ يبرر في الموقف متاعه وقال لها خلينا نقعدوا أصحاب عاديين أحسن. يا أخي تأثرت برشا وولات تبكي كيف عرفت اللي هو باش يبعد عليها، وحست باكتئاب وعجز كبير برشا، وعرفت لي الأساس اللي بنات عليه حياتها كان عبارة على قش. أما الوليد الثاني وهو يلعب في ماتش سمع حاجة في ركبته مش عادية، يا أخي عمل تصاور عليها وأكدت اللي هو ما عادش ينجم يواصل يلعب في الفريق متاعه. يا أخي حس بروحه تحطم وقعد الليل الكل فايق يخمم، وفهم اللي حتى هو زاد الأساس اللي بنى عليه حياته كان عبارة على حطب. أما الوليد الثالث رجع نهار للدار، يا أخي لقى أمه وأبوه يحبوا يحكيوا معاه في موضوع مهم، وفاجئوه اللي هما باش يطلقوا على خاطرهم ما عادش ينجموا يعيشوا مع بعضهم. يا أخي حزن برشا وبدأ يبكي ويقول علاش هذا الكل يصير، لكن وسط المشكلة هذه حس بقوة في داخله تخليه ما يتحطمش ويواصل الحياة متاعه على خاطرها مبنية على أساس صحيح.